وماهر همام ووائل جمعه واحمد السيد والناس اللي بتاكل النجيله من عينيها تاكلها، ما كانوش احسن حاجه في الكوره لكن هم كده الرجاله بتاعتهم. انا عايز ده، الرجوله فيهم، انا عايز ده. انا مش عايز كل شويه حد يجي يكلمني اصل انا عايز اجدد، اصل انا عايز امدد، اصل انا عايز تساوي، اصل ده اللي بيطلع. وفي الاخر يقول لك حق ايه؟ كسر حقك. انت عايز ايه؟ انت في الاول والاخر في عقود موجوده، اللي يمشي يمشي واللي يقعد يقعد واللي يروح يروح لكن حرقه الدم ان انت تبقى فيها كل 3 ايام دي 4 ايام بالشكل ده، لا. هنجيب صحه منين؟ سيد عبد الحفيظ بيتكلم على كل شويه في الاهلي في لعيب عايز يعدل عقده، لعيب عايز يعدل عقده، ومنهم امام عاشور فارق مع الاهلي معاك، اللي هو كده ما فهمش كوره، ولكن لو هو عايز يعدل عقده وعامل حوارات، الباب اللي فيه الجمل، مش هنقف على حد، مش هنقف على حد، وده اللي قلت لكم قبل كده. واداره الاهلي هي اللي ادت لهم الفرصه، خلينا نتكلم بصراحه، هي اللي ادت لهم الفرصه. انت اداره الاهلي تيجي تتكلم مع لعيب، لو انت حسيت ان اللعيب خلاص مستواه عالي وان ده مثلا قليل عليه ماشي، لكن لما تيجي لعيب حس هو مثلا هو احسن لاعب في مصر ولا ايا كان وعايز يعدي العاده وانت توافقه، يبقى انت اللي جبته لنفسك، الموضوع خلصان. احسن حاجه، انا عايز اجدع ناس، انا مش عايز احسن حاجه، عايز احسن حاجه، انا عايز اجدع ناس. صدق حلو في الاول والاخر انا عايز العنوان اجدع ناس. ربنا يا راجل، ده المستشفيات ربنا يشفيهم ويعافيهم يا رب ويقوموا الاهلي بالسلامه. انت ممكن تخش في وقت ماتش الاهلي، اقسم بالله العيانين والناس الممرضين كله الاهلي بالنسبه لك حياه. شفت ابو السيد، يقول لك الاهلي ماشي طاهر ابو زيد وحسام حسن ومش عارف وابراهيم حسن، ما وقفش على حد يا جدعان، قال لك كانت لعيبه رجاله. اللي احنا شفناه النهارده ده يا جماعه الناس بتهرج، الناس شايفين نفسهم احسن لعيبه في مصر، العيال دي بتهرج. سيبك من المدرب، ما بتكلمش على المدرب دلوقتي، المدرب حاجه واللي انا بتكلم عليه حاجه ثانيه. اه المدرب وحش، لكن ايه؟ مفيش حتى رجوله كده، مفيش نخوه يا جماعه على التيشيرت اللي هم لابسينه، مفيش.